وحنا جايين من مراكش، وصلنا الرحامنه، وقفنا في هذا station الزوين، وجينا هنايا عند هذا السيد هذا اللي هو سميتو عز الدين. السلام عز الدين. السلام ورحمة. ça va بخير؟ هاد عز الدين هذا باع ليا جوج ديال القويميلات، جوج قويميلات باعهم ليا بثمن زوين. قال لي راه ما مرحب معاك والو، غير استفدت، غير استفدت منك مزيان. هاد القويميلات عبارة عن طويجنات، هما هادو خرجوا جداد، انك تلقى طاجين غارق بحال هاد الشكل هكذا. هاد الصغيرة هذه كدير الثمن ديالها 30 درهم. 30 درهم، وال moyenne 50 درهم. اجي معنا ورينا ال moyenne والصغيرة كيفاش دايرين. ال moyenne ب 50 درهم والصغيرة ب 30 درهم، c'est-à-dire هي 80 درهم، ولكن هو التسفيل معايا ما باعش ليا بداك الثمن. هو هذا السي عز الدين، سلم على الناس ديالك. السلام عليكم. هاكاك. مرحبا هانيين بخير، كلشي لاباس. اللي جا لهاد اللي جا station. station واد مربيع، مرحبا. مرحبا. بغى شي حاجة ما فين هي الكبيرة ديالها اللي خديت؟ ها هي. خديت اسيدي هادي. ال moyenne سيدي، هذه الثمن مناسب 50 درهم. 50 درهم، ولكن انا حسبهم لي واحد الثمن رمزي، ماشي على اساس الفيديو، على اساس باش باع ليا. ما غنكذبوش على الناس. بعتيهم ليا بشحال؟ 30 درهم. هما بجوج بعتيهم ليا بشحال انا؟ 50 درهم. باعهم ليا بجوجهم ب 50 درهم، ماشي غمقت عليه، ولكن إيه، تشطرنا شوية باش تبيعنا تشارينا. اللي جا عند مسيو عز الدين ما يعطيش 50 درهم، يزيد شوية، زيد شي 5 درهم مزيان. 60 درهم. 60 درهم مزيان. جوج الحويجات غادي ياخذهم ب 60 درهم. هما ديال تيزنيت. هاد الطويزنات قال لك ديال تيزنيت. تيزنيت ديال الصحراء. هادو هما ال premiers ديال الطين، هما هادو. هادو ال premiers ديال الطين. وشنو الفرق ما بين هاد الطاجين وهاد الطاجين؟ دابا هذا هذا يعني المذاق ديالو ماشي بحال هذا، فهمتي؟ المذاق في الطاجين. البنه ديال هذا ماشي بحال هذا. كيزيد الحار من عنده. هذا زيد شوية في التراب ديالو كلشي، فهمتي؟ هادو حنا واش ناكلوا التراب ولا شنو؟ لا قلت لك هذا راه التراب. جليجه هادي. لا هذا ماشي مجلج. ماشي مجلج، التراب ديالهم ديال تيزنيت هذا الماء. هذا دابا الفرق ما بين الطاجين والطاجين ماشي في الطياب ولا شي حاجة، في المذاق ديالو كيتبدل. ايوا باش تعرفوا هاد المعلومة هادي من عند عز الدين. الصغير في الكبير. قول لي، وهاد الطويجنات هادو؟ هادوك ديال مزوده. مزوده، شنو هي مزوده؟ هادي شي مزوده نواحي في الطريق جات ما بين مراكش وشيشاوه. حنا كنا ملي كنشوفوا الطين كنقولوا هاد الشيء ديال اسفي، ما بقاش اسفي كيصدر. اسفي هو داك الابيض. هذاك اللي فخار. مجلج. هذاك هو اسفي. هذا الشيء ديال كاين ديال تيزنيت، كاين ديال مزوده، وكاين ديال الشام ديال وادلا، حتى هما زوينين. هذيك حتى هي بانت لي بحال المقله تمايا. ها المقله شتي هادو زوينات. هذه طيب البغرير. هادو ديال البغرير. يلا الناس ديال البغرير بقاش تقول لنا كتجرحوا لنا الطيفال. هادو ديال الخليع والبيض. دابا عز الدين هنايا ملي جاو الناس بغاو يديو معاهم لبرا، كتبالي لهم داكشي ويصايبوا. داك الشيء ناضي، اجي نوريك. كاين ال journal، كاين السطوس، كلشي. يديو معاهم حتى لبرا ما يتهرش هذاك الشيء زعما. ما في ماشي مشكل. ايوا صافي مزيان، تبارك الله عليك السي عز الدين. شكرا. والثمن ديال هاد الطويجنات هادو؟ ديال تيزنيت. كاين الصغار ديال 50 درهم. وال moyenne 70 درهم. لا لا قول شوف، ما تقولش لي 70 درهم 50 درهم، قول شحال تبيع الناس باش يجوا عندك direct ما تاووش. يعني هذا اخر ثمن ديالو 40 درهم. 40 درهم. هذا اخر ثمن 50. والكبير اخر ثمن 80 درهم. 80 درهم، يعني انت تربح فيهم غير واحد شوية. اش ملي كتشري انت الطويجنات وكيتهرس لك شي واحد على حسابك؟ ضروري حسابي داكشي. ملي كيتهرس لك على حسابك، على حسابك. ماشي كتعطيهم كتقول له برا تهرس لي هذا كيعاودوه لك واحد اخر. تهرس عندهم هما على حسابه هو. ملي كتكون باقي عندهم تما. ملي كتوصل لهنايا صافي. على حسابي. تبارك الله عليك السي كاين عز الدين. الضيفه ثاني ديال مراكش. قول لي واحد القضية، دابا الناس جايين من طريق هنا من مراكش كيطرقوك، اما اللي غادي من كازا غادي لمراكش ما كاينش كيفاش يدوز لا، ما عندك. كاينش، ما عندوش كيفاش يدير. واخا الناس جايين من مراكش وبغا يطرقوك هنايا، بغاك توجد لهم شي حاجة او لا اللي يجيو لهنا اللي بغا نخليهم غادي يسولوا عليك. نمره التليفون ديالك هي شحال؟ نمرة التليفون ما حافظاش. ما حافظهاش، ولكن السمية شنو هي؟ عز الدين. صافي بلا ما نقولوا النمرة ديال عز التليفون. الدين، محطة السراحه واد ام الربيع. واد ام الربيع. تبارك الله عليكم. عز الدين راه ما عندوش غير طويجنات، راه كاينين حتى هاد اللعيبات كاين هادو تا الضيفة. هما. هادي واش كيديروا فيها الحوايج ديال الصابون؟ هادوك ديال الحوايج ديال الصابون. هادوك القفيفات، هادوك قفيفات. ديال الحمام. ديال السوبر الاثمنه مارشي. ديال دوك القفيفات اللي كيسول عليهم الناس بزاف. هادوك اخر ثمن كنبيعهم 120 درهم، 130، ممكن اخر ثمن 100 درهم. عرفتي بشحال كتبيعهم ميمي في فرنسا؟ راه ب 2000 درهم. تبارك الله على ميمي من هذا المنبر هذا. هاد اللعيبات هادو ديال الخبيزات ياك، هذا كتسمى الطبيقه ديال الخبز. الطبيقه مكيب، حنا كنقولوا المكب. مكب. ديال الخبز. زايدينها انتم هاد اللعيبة ديال الخيط من فوق منها وداك الرسمة وداك الشيء. السمار من الداخل عاد مغلف فوق الخيط. كيبقى الخبز سخون هنايا. ضروري كيبقى سخون. وهاد اللعيبات هادو السكر واشي ولا شنو؟ هادوك الاغراض ديال النساء، فهمتي، ديال كيديروا فيهم حوايج الذهب، الذهب مثلا. هادي بحالهم تا هما. كتحبها ديال الكمون. هاد الكيفات ديال الدوش هادو. الدوش مزيان. هادو الثمن ديالهم مناسب، 50 درهم. هادي واخا تكون غادا الحمام دي مع هاد اللعيبة هادي، واخا تفزق وداك الشيء بالماء. لا ماشي ديما الحمام، يعني الحمام ديال الدار ماشي. ديال الدار. هاد اللعيبات هادو اللي بغى يحط عليهم الكيسان ولا يحط. اي هادو ديال الطابله. طويجين وداك الشيء. تلاقي ديال الخبز. هاد ال portable شحال داير حتى هو؟ هذا؟ لا ال portable. بريح التليفون نحطوه تما. ديالي هذاك. هذا ماشي البيع. لا ماشي البيع، لا ديالي. وتبارك الله على السي عز الدين من هاد محطة واد مربيع بهاد station وينكسون. تبارك الله عليكم وساعة سعيدة.